البندورة الحمراء مزروعة بين الخضرة. ألما ألما، happy birthday. ميرسي. توأم روحك بعت لك هدية. Yes، إن شاء الله تكون لعبة الصبارة الرقاصة. لا يا ألما، هي مش لعبة، هي هيدا الكارت. مية فاضي كمان. معلش يا ألما، بيكون نسي يكتب لك شيء، مهم إنه تذكر إنه اليوم عيد ميلادك. بخيل. عيب يا ألما، ما تقولي عنه هيك. بخيل بزيادة. وين ألما الحلوة اللي اليوم عيد ميلادها وإجاها هدية من توأم روحها؟ يا الله، كل سنة ورقة فاضية. مايكل ليش مبسوط؟ لأنه توأم روحي جابت لي ال iPhone الذهب، وأنت شو بعت لك؟ أنا بس إجاني كارت. كارت؟ قصدك كارت سفر يعني أو شيء؟ لا، كارت فاضي، بس أهم شيء إنه هو تذكرني. يه مهبولة هاي، وأخيرا صار عمرك 17 سنة يا ألما، تفضلي هيدي هدية توأم روحك. كمان كارت فاضي، ماش بدي إياه، بدي كبه بالزبالة. لا يا ألما، لازم تحتفظي فيهم. ماش بدي أحتفظ من شيء منه، ماش بدي إياه. Happy birthday to you. نعاد عليك. عقبال 100. ألما، ما بدك الهدية تبع توأم روحك؟ ما بدي الكارت تبعه. لا، هالمرة مش كارت، هالمرة عن جد جايب لك هدية. عن جد؟ قلم؟ هيدا القلم بيظهر الحبر السري؟ لحظة شوي، هودي الأوراق ما كانوا فاضيين، هذا القلم بخليني اكتشف شو كان فيهم. كل سنة وانت بخير، لو انت عم تقري هالكارت يعني صار عمرك 18. كل سنة رح اعطيك معلومة عني عشان تعرفي انا مين. وين الكروت الباقيين؟ شعري اصفر، عيني خضرة، ساكن ببيروت. هي كارت 16. بالكارت الجاي رح قلك وين حنلتقي. يا الله، كبيت كارت 17. يا الله، مش حفية قابله، مش حفية قابله. قابلي مين وليه؟ ادرس ادرس، مش حفية ادرس. ألما، أنا خبيت لك الكارت تبع 17. عن جد؟ أخيرا رح قابله. وينه؟ ليش ما اجى؟ صار لي ساعتين ناطريته. يا ماما ماني مصدقة انه ما اجى. معلش يا حبيبتي، بيكون صار معه شيء. ألما ألما، وصلت لك رسالة. وأخيرا. شو؟